السلام عليكم خوتي، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو اخيرا كتبنا نخدمو ان شاء الله tri à boules. المهم اش كتعني ال tri؟ هو خصك ترتب الطابلو ديالك، يعني tri والترتيب. وهذا كاين انواع ديال les tris، يعني كاين tri à boules، كاين tri par sélection، كاين انواع واحد اخرين. المهم حنا في الغالب اللي كيتقراو هو ال tri à boules وال tri par sélection. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا ال tri à boules، الفيديو الجاي نشوفوا ال tri par sélection. يلا على بركة الله. هنايا بالنسبة كيفاش نديرو نخدمو هاد ال tri à boules، نصاوبو fonction كتخيل لنا الطابلو، يعني كتنظمو اما par ordre croissant ولا par ordre décroissant. يعني نفس الشيء اللي صوبتي ديال كرواسون، يكفي تقلب le signe، مثلا supérieur تقلبو ال inférieur، وها انت حصلتي على ال tri décroissant. المهم على بركة الله، هاد ال fonction شنو غيكون فيها ولا شنو غدير؟ ما غتغني لي والو، غنحط لها الطابلو ديالي وغتغيرو. يعني غنديرو void، نسميوه هنايا tri à boules، وهنايا غنحط الطابلو ديالي étoile t، وهنايا la taille ديالو. مزيان. هنا علاش درت étoile t؟ حيت قلنا الطابلو كنرمزولو pointeur. هاد ال pointeur هذا هو t. الا جيتي تكتب غير t، t اش كتعني؟ c'est un pointeur qui pointe sur la première case du tableau. يعني من تما، من خلال هاد ال t هذا، كان accéder la première case، deuxième case، troisième، et cetera. يعني داكشي علاش كنرمزولو ب étoile t. وهنايا تقولوا لك دا الا بغينا نغيرو خاصنا نديرو double étoile، حيت خصنا نستعملو passage par adresse كدا. لا، غنقول لكم انا سيادنا لا، يعني يكفي هنايا باش كدير étoile t باش كتغير t هنايا، راه حيت هذا pointeur، يعني انت كتغير ديك ال pointeur، ما كيبقاش كي pointer على واحد ال case، كيولي pointer على case وحده اخرى. يعني automatiquement راه كيتغير بلا ما تحتاج دير double étoile. درتي double étoile غير تخربقها وصافي. المهم بقاو تجربوا هادشي، راه خاصكم تبقاو تجربوا راسكم. دابا كنعطيكم les idées، نتوما باش تشدوا programme تخدموا هكا في PC، بقاو تجربوا الحاجة اللي طاحت عليكم جربوها. شي مرات كيتحطوا شي اسئلة في الامتحانات ما طاح لكمش كاع على الدماغ، والاستاذ ما يعطيكش كلشي بطبيعة الحال، خاصك انت تبقى تبحث راسك. دو التعليم الجامعي. المهم سيادنا بعدا نشرحوا لكم هاد ال tri à boules، شنو هو ال concept ديالو. ديروا هنايا commentaire. مثلا ها هو طابلو عندي هنايا، واحد قلنا 8 5 3 4 0. دابا هنا الا بغينا نتريوه باستعمال هاد الطريقة ديال ال tri à boules، شنو كيقول لك ال tri à boules؟ كيقول لك اسيدي ديك l'élément الكبير كاع خاصنا في l'itération الاولى خاصنا نبلاصيوه هنايا. يعني في l'itération الاولى في ال boucle ديالنا خاص l'élément الكبير يتبلاصا في التالي. هذا هو ال tri à boules. بحال اللي كتقول مثلا كاس ديال الماء، ديك البوايقات كيبقاو يطلعوا للفوق هذاك. هاد البوايقه هادي كتعتبرها هنايا فقاعه، كتعتبرها هي l'élément الكبير كاع، كيبقى يطلع للفوق. يعني هنا l'élément الكبير غنطلعوه للفوق. هذا هو علاش تسمى tri à boules. يعني هنا في الاول غنكومباريو ال un مع ال huit. حنا دابا باغيين قلنا tri par ordre croissant. ال un مع ال huit شنو غنديرو؟ شكون اللي كبر، ال un ولا ال huit؟ ال huit، يعني ما غنقيسو حتى حاجه. ندوزو من موراها ال huit مع ال cinq، شكون اللي كبر؟ ال huit. يعني غنقلبو لهم البلايص. يعني في l'itération الثانية غيولي بحال هكا 8 3 4 0. من بعد غندوزو عاوتاني غنقارنو ال huit مع ال trois، شكون اللي كبر؟ ال huit. يعني عاوتاني غيتقلبو. يعني كنمشيو جوج بجوج. من موراها شنو نقارنو؟ ال huit مع ال quatre، شكون اللي كبر؟ بطبيعة الحال ال huit. هنايا عاوتاني غيتقلبو. موراها نقارنو ال huit مع ال zéro، شكون اللي كبر؟ ال huit. كما شفتو ها هو تبلاصا لنا l'élément ديالنا في التال الكبير كاع في التالي. هذا هو ال tri à boules. دابا هادي راه يلا itération وحده. يعني هنا غيكونوا لاحظتوا جوج ديال les boucles. boucle كدير لنا هاد كتبقى تقارن لك جوج ديال les éléments، جوج ديال les éléments، جوج ديال هاك، كتبقى غادي هكا. وال boucle الاخرى كتبقى تعاود هاد ال boucle هادي، هاد ال boucle هادي غتبقى تعاود. يعني خاصنا boucle وحده اخرى اللي تعاودها. ال boucle الاولى كدير لك غير المقارنة مع كل deux éléments. ال boucle الكبيرة اللي غتكون كتحتوي على هاد ال boucle هادي هي اللي غتبقى تعاودها لنا كل ساعه. يعني هنايا كما الا فهمت مزيان غيكون عندنا deux boucles، يعني i، غنديكلاري i وغنديكلاري j. دابا شنو غنديرو؟ نبداو بال boucle الصغيرة اللي غدير لنا ال permutation، ولا اللي غدير les permutations. تبقى تقارن واحد مع 8، الا لقات الواحد كبر من 8 شنو غدير؟ غتقلبهم. ما لقاتش كدا غتخليهم هكا، حيت دابا هنا في الحالة واحد ماشي كبر من 8، يعني غتخليهم يعني هنا. ولكن دابا هنايا نعطيوها j حيت قلنا هي اللي غتكون الثانيه. منين غنبداو؟ من ال zéro. من بعد فين غنوصلو؟ ما غنوصلوش l'élément التالي اللي هو 8، يعني ما غنديروش اصغر قطعا من n. الا درنا اصغر قطعا من n غنوصلو حتى لهنا، حيت الطابلو ديالنا كيبدا من zéro حتى ل n moins un، ماشي من واحد، كيبدا من zéro. حيت هنا كيفاش غنديرو نكومباريو؟ غنديرو une simple if T de i الا كانت كبر قطعا، كلكم ديروا او تساوي، لكن حنا عندنا غرض اكبر قطعا. يعني كانت او تساوي ما عندنا ما غنغيرو حتى حاجه. هنا اكبر قطعا من ياش؟ من i plus 1. هنا راه déjà عندك i plus 1، يعني باش غتوصل ل huit غتقارن مع i plus 1 اللي هي ما كايناش، يعني ما عندك لاش توصل ل huit، توصل غير لل zéro. باش توصل لل zéro غيقارن ال zéro مع ال huit وغنحبسو، يعني هنا n moins un. شنو غنديرو هنايا؟ غنديرو une simple permutation، يعني خاصنا un troisième élément نسميوه aide حيت غيساعدنا. ديما التسمية عطيو شي تسميه لائقة بالهدف من ديك ال variable، ماشي غير تبقى غير تشير A B X Z. ديما عطي ديك الشيء يكون مزيان. هنا aide في الاول نعطيوه T de i. T de i غتاخد شنو؟ غتاخد la valeur ديال T de i plus 1، يعني T de i راه مشات ال valeur ديالها صافي، ولكن حطيناها في ال aide. مورا غنديرو T de i plus 1. واش كاينه مع هاد الارقام هاد؟ كتساوي aide، valeur ديال T de i القديمه. يعني دابا حنا درنا une simple permutation. دابا خاصنا نديرو la boucle اللي غتحتوي هادي ال boucle وحده اخرى هنايا. ولكن دابا شنو هو المشكل؟ بان في الاول باش حطينا l'élément الكبير ديالنا في التالي اللي هو الثمانية، ما عندنا لاش نبقاو نكومباريو مع les éléments الاخرين، صافي راه عرفنا هذا هو الكبير. يعني في الاول قلنا نوصلوا حد لهنا، ولكن حنا ما نوصلوش دابا حد لهنا في ال itération اللي من مورا، نوصلوا غير حد الربعة، حيت الثمانية راه عرفناه هو الكبير. يعني غنوصلوا حد الربعة، نقارنوا الربعة مع ال zéro، يعني هنايا هاد الواحد يبقى يتغير، يبقى يتانكريمونطا. يعني شنو لاحظتوا؟ يعني هاد الواحد غنحطوه هنايا نعتبره هو j، يعني غنبداوها بالواحد. ها هي j ديالي غنحطها هنايا، و j غتبقى تانكريمونطا، ولكن ما عارفش. بعدا هنا نديرو j plus plus. كاين هنا ما عارفش فوقاش غنوقف، اصغر قطعه منياش. هنايا غنديرو واحد التجربه. هنا في الاول عندي 6 ديال ال n كتساوي 6، قلنا في الاول غنوصلو 11 حد لهنا، ها واحد باش نكومباريو ال zéro مع الثمانية. مورا غنوصلو حد الربعة، ها جوج باش نكومباريو ربعة مع ال zéro. مورا غنوصلو حد ثلاثة باش نكومباريو ثلاثة مع الربعة. مورا ها ثلاثة، مورا غنوصلو ها ربعة، غنوصلو حد الخمسة، غنوقفوها غير حد باش نقارنو الخمسة مع الثلاثة، ياك؟ والخامسة هي غنوصلو حد الواحد، يعني غيكون باش نقارنو واحد مع الخمسة، يعني غيكونو خمسة ديال les itérations. يعني غيكون هنايا شحال؟ n ولا n moins un؟ غتكون n صافي، غير n ماشي n moins un. علاش؟ حيت هنا قلنا خمسة، يعني نشوف هي هذيك صافي، حيت هنا بدينا بالواحد. ركزوا معايا، هنا راه بدينا بالواحد وانا باغي خمسة ديال les itérations. يعني شنو خاصني ندير؟ اصغر قطعا من n. الا درت اصغر قطعا من n moins un غتكون غير ربعة، حيت هنا انتم لاحظوا n هي 6، يعني j اصغر قطعا من 6. هي j اصغر من او يساوي 5، وحنا بدينا بالواحد، يعني 5 ديال les itérations هي هذيك. ناضي. بديتي بال zéro غدير اصغر قطعا من n moins un، ولكن هنا حنا عندنا الغرض بالواحد على حساب هاد الناقص هادي اللي نبقاو نقصو منه. كنظن صافي سالينا ال programme. هذا هو ال tri à boules. هنايا ما نحتاج كاع ندير les accolades، حيت في ال for عندي une seule for، وفي هاد ال for هادي عندي une seule if، يعني ما نحتاج كاع ندير les accolades. وهنا غنديرو l'affichage avant le tri، printf. هنايا شنو غندير؟ avant le tri، واحد الرجوع الى السطر. هنايا نديرو for i كتساوي 0، i اصغر قطعا من 6 في هاد الحالة ديالنا، i plus plus. هنايا غنديرو un simple affichage t de quoi pourcentage d اللي هي غتكون هي ال i كتساوي لنا pourcentage d اللي هي t de i. ونبقاو كل affichage نرجعو من موراه للسطر. نكوبيو هادي ونحطوه هنايا، نديرو هنايا après le tri، وما نساوش نديكلاريو ال i ديالنا، وما نساوش نعيطو la fonction ديالنا. هنايا شنو سميتها؟ tri à boules. عرفتي يدي باردين البرد بسي باش كنكتب، بسي باش كنطابي. هنا نحطو t، وهنايا la taille 6. نديرو تجربة غير على الطابلو راه باين. على بركة الله، بسم الله. شنو عطاني هنايا؟ مبغاش كاع يخدم هادشي. tri avant le tri، شنو قال لك؟ تقص مق affiche لنا غير avant، يعني كاين المشكل في هاد la fonction هادي. 1 minute 37 seconds later. صاف صاف صاف. انا خاصني ندير i، نسيت خاصني ندير i. مشكل بسيط جدا. زعما قلنا زعما ال boucle الثاني غندير فيها j باش يكون داكشي منظم، i j قبايل. ها ما يمكنش مازال ما خدمناش هادشي ولا كيف؟ for i كتساوي 1، i صار قطعا من n، i plus. صاف صاف. وهذا انا خربقت كلشي. شنو غنديرو؟ contrôle Z، نخليو هادي j ونردو هادي. علاش؟ حيت هنايا راه درت i، خدمت بال i هنايا حتى مدوخ. صافي هانتوما i كتساوي 0، i اصغر قطعا من n moins j، i plus plus. هنايا خدمنا بال i وهنايا j. يا على بركة الله. صافي الرضا. هانتوما هو le tableau est bien trié. هانتوما 1 8 5 كدا 0 1 3 4 5 8. هذا هو ال tri à boules. كما شفتو ساهل ما صعيبش بزاف، يعني كنتمنى تكونوا فهمتوا المنطق ديالو، ما صعيبش كاع، ساهل. في الفيديو الجاي ان شاء الله غنشوفوا ال tri par sélection. ال tri par sélection اللي معقد شويه فيه التمشغل، يعني دابا يمكن لكم في التمارين الى عطاكم استاذ الحريه تخدموا باش ما بغيتو تخدموا بال tri à boules حسن ساهل. هادشي اللي كاين، partager بطبيعه الحال، like و subscribe باش تدعموا la chaîne. تبارك الله عليكم، نشوفوا ان شاء الله في الفيديو الجاي.